عدنا من الفاصل. مركز سلام للسلام في نشاطات دولية للتعرف على ثقافات الشعوب وتدعيم اللغة الإنجليزية. ما هو دور هذه الزيارات لدول العالم في التعرف على الآخر، وكيف تساعد على تقوية اللغة الإنجليزية عند الطلاب؟ معنا هنا سلام قعدان وهي مديرة المركز، مركز سلام للسلام، ونور أشقر طالب خريج من باقة الغربية، ووسيم عبادي خريج مدرسة النهضة في كفر قرع. ست سلام مساء الخير، يعطيك العافية، أهلا وسهلا بك. ونور أهلا وسهلا بك. هلا. يعني تذكرت أنه أنت نور. ووسيم مساء الخير، أهلا وسهلا بك. إذا أبدأ معك سلام. إذا هذا المركز سلام للسلام حتى على اسمك، يعني تقومون بزيارات لدول العالم. إلى ماذا تهدف هذه الزيارات؟ زيارات في برنامج اسمه برنامج نموذج الأمم المتحدة، اللي هو برنامج محاكاة للأمم المتحدة، اللي الطلاب بيعملوا أبحاث عن دول مختلفة، بيروحوا على مؤتمرات دولية بيمثلوا هاي الدول وبيناقشوا مشاكل دولية. حلو. المؤتمرات بتكون دولية. في المؤتمر نفسه في بيكون طلاب من أكثر من 40 و50 جنسية مختلفة، بيتعرفوا على حضارات وثقافات مختلفة بنفس الوقت. معلومات عامة عن قضايا سياسية، قضايا بيئية. نحكي عن طلاب اللي هن بالمرحلة التعليمية صف تبادل طلاب. إذا مع الدول في تبادل طلاب بس، ولا بس طلاب بيطلعوا من هون لبرا؟ لا، في طلاب من عندنا مثلا بيطلعوا من هون بياخذوا دولة مش شرط يعني مثل الدولة، احنا مش بناخذ دولة معينة. مثلا طلابنا أخذوا رواندا في المؤتمر اللي اشتركوا فيه السنة اللي فاتت، وعملنا بحث عن رواندا ومثلنا الدولة كدولة هناك، احنا ممثلين الدولة. ممتاز. فهم بتعلموا معلومات جديدة عن دول بيعرفوهاش من قبل، نفس الوقت بتعرفوا على طلاب من جايين من دول حقيقية، انه يعني تعرف على حضارات. يعني في لقاء أبدأ معك نور، يعني في لقاء مع طلاب من دول العالم. طيب انت خلال هاي اللقاءات، وانا بعرف انه انت خلصت صف 12 وستبدأ إن شاء الله بالنجاح، يعني المرحلة الجامعية، بدنا نحكي عن هذا الموضوع الآن. يعني شو على ماذا تتعرف هناك؟ إذا تحدثنا عن طلاب من دول العالم، شو بتلاقي عندن هذول الطلاب؟ أول شيء أنت بتلاقي ناس من مختلف العالم، مختلف البلدان بالعالم، تتعرف على ثقافات وحضارات، وطبعا برضه قسم إنه أديان جديدة، وبتتعرف برضه على معتقدات. هذا الإشي ممكن إنه يأثر عليك ويأثر على وجهة نظرك. يعني أنا مثلا شخصيا صرت اشوف اطلع يعني على العالم بنظره مختلفه من بعد كل هذول التجارب اللي انا خضتهن. ماذا اكتسبت؟ اول شيء اكتسبت معلومات عن دول او معلومات عن معتقدات مختلفه. اكتسبت ثقه بالنفس، اني انا بقدر هسه اوقف قدام جمهور بالضبط، واني احكي بثقه، وانه ما اخافش وشيء. وهذا حلو. ممتاز. ووسيم، ماذا اكتسبت انت من النموذج الأمم المتحدة؟ لما طلعنا عليه مثلا المركز، اكتسبنا كثير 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 مهارات لغوية وتطوير للإنجليزي، وتعرف أهم شيء على ناس من حوالين كل العالم، وأهمها دول عربية اللي إحنا ما نقدرش نروح نزورها. مثلا أنا سنة مركز لما رحنا على قطر مؤتمر، كنت في قطر، بقى في مؤتمر بقطر سنة مركز. لما رحنا بقى نور معاي، وبقت سلام مع سلام طلعنا، بقت معي بنت بالفريق اللي هي بكت انا وياها نفس الدولة ماخذين، اللي هي من لبنان. هسه انا شو يعني الاحتمالات الاقي شخص من لبنان واتعرف عليه اتعرف عليه بهالقوة هاي؟ هسه عشان المؤتمر هذا، عشان المشروع هذا، تعرفت على ناس من حوالين كل العالم. غير ماذا ناقشتم هناك؟ شو بتناقشوا مع الطلاب؟ سياسي ايش مجتمع ايش شو ايش سياسي وقضايا معينه. بيعطونا احنا بناخذ دوله، بيعطونا قضيه مثلا مشكله او شيء الدوله هاي بتواجهها، واحنا بنناقش. احنا زي السفراء، احنا بنناقش عشان نلقى حلول للمشكله هاي. حلو. ممتاز. سلام، يعني تنتدبون الطلاب لخارج البلاد، من أين الميزانيات؟ من المخول بالمصادقة على هذه الزيارات؟ كيف تتم يعني هاي الأمور؟ ابتدينا مع جمعية دولية اللي هي جمعية عن طريق الإنترنت اللي بتاخذ الطلاب، بس كل طالب من الرحلات اللي رتبتهن قبل، كل طالب بمول حاله من نفسه من طريق عائلته، كل واحد بدفع عن حاله. فابتدينا فكرة المركز كجمعية مشان بالمستقبل، هو بداية ابتدينا فيه هاي السنة على أساس نفتح كمان فرص للطلاب العرب، لأنه أصلا نستغل هذول المؤتمرات كفرصة ننشر هويتنا. أصلا ما حدا بيعرف نروح هذه المؤتمرات الدولية
انت مسلم وجاي من اسرائيل، ما حدا بيفهم هذا الشيء. فبنستغل برضه هدول المؤتمرات لهاي الشيء، انه احنا ننشر هويتنا مشان يصير لنا في لنا تاثير. بيعرفوش عنا شيء، لا يعرفون. فاحنا بنوصل هناك بننشر انه احنا ننشر هويتنا، لانه بحاجه انهم الناس يعرفوا على اساس يصير في لنا تاثير، مش معروفين احنا السنه كان في كيف تحدثت في قطر وسيم. السنه كان في قطر، وانت باي شهر كان؟ شهر 1 في هذه السنة. وإلى أين الزيارة القادمة يا سلام؟ في أخرى مرة في قطر في شهر 1 السنة القادمة، وفي نيويورك في مقر الأمم المتحدة في نيويورك في شهر 2. حلو. اللي هم تعارف على ونور ستقوم يعني بزيارة الأمم المتحدة ولا شو؟ أنا راح أزور. أنا زرت قطر بال 2015 وكمان بال 2016، وان شاء الله اني ناوي اكمل من قبل ما نفوت جامعه. خلينا نشتغل. قول لي يعني اذا الابوي وامي بضلوا يفتوا مصاري بطلع شو ايش اعمل انا ووسيم؟ برضه نفس الشيء. اني سامعينكم هسه مزبوط. طيب خليني بدي يعني هو الهدف الجمعيه على اساس نجمع مشان هاي بالمرحله الاولى يعني الجمعيه لسه تمويل شخصي، بس لقدام يعني ممكن ان يكون تمويل من قبل صناديق دعم. بالضبط. بس انه احنا بدينا جديد على اساس انه يعني يمكن التوجه لسفارات او لصناديق دعم خارجيه، الاتحاد الاوروبي. أكيد. اعتقد انه في مصادر تمويل، انا لا اعلم شو الى اين توجهتوا. احنا هسه ابتدينا جديد، فكجمعيه رح نبدا جمع التمويل. نعم. نور انت انهيت الصف الثاني عشر مزبوط؟ صح. وين هسه انا قاعد سنه ان شاء الله، وناوي اتعلم طب ان شاء الله باذن الله اذا الله بوفقني السنه الجايه. ان شاء الله. ان شاء الله بالنجاح. ووسيم؟ انا برضه تخرجت السنه هاي، بدي اقعد سنه وان شاء الله بعدين اتعلم هندسه بالتخميم. نعم. انا بدي اسالكم قبل ما انتقل لسلام، انتم بتعرفوا انه الشباب عماد المستقبل، شباب والشابات في داخل مجتمعنا، وانتم ما شاء الله سفراء لدول العالم، بتحكوا لي عن قطر، عن بحث عن قضيه رواندا واسا الامم المتحده، يعني برتكن عليكم. تنظروا اليوم لشباب وشابات المجتمع العربي، شو لقسم، شو بنقسم، ايش؟ والله احنا بنأسف هسه صراحه على الوضع اللي احنا فيه. احنا بحاجه لتوعيه، هاي التوعية راح طبعا تحسن من شعبنا وتحسن من مستقبل كل واحد بينا. فإحنا قد ما نقدر بنحاول إنه نوعي هذول الناس من خلال الاشتراكات بهذول المؤتمرات اللي هي بتكون الشخصية وبتعطيهم ثقافة جديدة اللي راح تساعد بهذا الشغل. وهذا هو الهدف من المركز اللي سلام وإحنا أسسناه، عشان المركز هذا بيعطي لشباب البلد اليوم زي محل أو بيت أو إشي يتوجهوا له، ومن خلاله يتعلموا يكتسبوا مهارات جديدة. المركز في باقة؟ مركز في باقة الغربية. راح يكتسبوا مهارات، يعني كيف يحكوا قدام ناس، لغة، كل هذول الشغلات اللي بتساعد العرب اليوم، عشان العرب اليوم هذول الشغلات مش راح ياخذهم من المدرسة، يعني هو لازم يبحث، يعني للأسف لازم يبحث عشان يتجاهل. إذا سلام، يعني المركز أيضا مكان لاحتضان وتدعيم مهارات الشباب وكفاءات الشباب، وحتى كنت أقول إنه يعني كيفما ذكرت إنه يمكن أن يكون إطار لاحتضان هموم أو احتياجات الشباب مستقبلا. كيف؟ في الترتيب، انه ترتيب برامج. احنا ما عندناش للمجتمع العربي فيش الواحد يلاقي برامج خاصه بالمثلث، انه فيش برامج كفايه للشباب العربي، فبتلاقيهم فاضيين ما عندهمش شيء يعملوه، فبيقعدوا بس فيش برامج وفرص يشتركوا فيها. فالهدف كلياته انه احنا غير ترتيب البعثات الدوليه نفتح احنا برامج هنا اللي تستضيف ونستقبل طلاب من برا، بنفس الوقت نتعرف على حضارات. اذا انتم مش قادرين يعني ما عندكمش فرصه تطلعوا، بنفع احنا نجيب ونتعرف على حضارات وثقافات مختلفه. ساعات تستقبلون في المركز بعثات من الخارج، من خارج البلاد ليلتقوا بالطلاب. في برامج ايضا في المدارس الثانويه، انا كنت يعني وانا بالمدرسه الثانويه حتى مشارك في احد البرامج لالمانيا. اذا ايضا في هذا التبادل الطلابي مع طالبات في المدارس الثانويه. مدارس لا يعني صديق من ألمانيا يجي عندك على البيت وانت تطلع عنده على البيت فيه؟ لا ما فيش. حتى الآن لا يوجد. حتى الآن لا يوجد. حلو. طيب أنا بدي أسأل نور، يعني ما هو أكثر ما جذبك من خلال ما سمعته من الشباب هناك؟ انت اوكي، انت قلت انه تعرفت على ثقافه وعلى معرفه وعلى كذا، بس اكثر شيء جذبك باختصار لانه الوقت يداهمنا شو؟ ان شاء الله. انا حاب اول شيء اقول لك عن الشيء اللي صار معي هناك. كان معنا اصحاب من مختلف الدول بالعالم. لقيت شاب اللي هو اصله من باكستان، هو عايش بدبي، وكنا يعني واحنا مروحين ورجاني الباسبورت اللي له مكتوب انه هذا الباسبورت يعني صالح لكل الدول ما عدا دولة إسرائيل.
هذا الاشي كثير ضايقني، وهذا الاشي يعني كثير بيغفلوا عنه زي ما قالت سلام، انه في كثير ناس بعرفوش انه في عرب اسرائيل. ممتاز. وسيم، كلمة أخيرة. غير كل الايجابيات اللي منها اللغه والتعارف على ناس، نعم. اهم شيء انا حسب رايي اكتسبته اللي هو التجربه ممتاز جدا جدا، شكرا جزيلا لكم، يعطيكم الف عافيه. سلام قعدان مديره مركز سلام للسلام، شكرا جزيلا لك. نور اشقر طالب خريج من الباقه الغربيه، ان شاء الله بتنجح بالطب وبتفوت على الطب يا نور. وسيم عباد ان شاء الله بتنجح بالهندسه، خريج مدرسه النهضه في كفر قراع، شكرا جزيلا لكم. إلى هنا انتهى وقت البرنامج، برنامج هذا اليوم عبر القناة الفضائية هلا ببث حي ومباشر. أشكر الزملاء